الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. حياكم الله جميعا، وكل عام وأنتم بخير، عيدكم مبارك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيده علينا وعليكم سنوات عديدة وأزمنة مديدة، ونحن في صحة وعافية وبركة من الله. تقبل الله منكم أضحياتكم، وتقبل الله منكم أعمالكم الصالحة. اسعدوا فهذا يوم سعد، وافرحوا فهذا يوم فرح، فإن عيدنا أهل الإسلام عيد الفطر وعيد الأضحى. وأنتم في العيد تسعدون وتفرحون، لا تنسوا أن تذكروا الله كثيرا، وأن تكبروا الله كثيرا، وأن تقولوا لا إله إلا الله كثيرا. وأنتم في يوم عيدكم لا تنسوا إخوانكم المصابين الذين يتعرضون للبلاء من دعواتكم، فادعوا الله لهم أن يفرج عنهم، وأن يصرف عنهم السوء، وأن يرفع عنهم البلاء، وأن يرد عليهم بلادهم، وأن يؤمنهم في أوطانهم، وأن يجمع شمل المسلمين. افرحوا واسعدوا، وأظهروا فرحكم بهذه الشعيرة، وأظهروا سعادتكم بهذا الدين وهذا العيد. لكن لا تنسوا أن لكم إخوانا يحتاجون إلى دعواتكم. أسأل الله عز وجل أن ينصر الإسلام، وأن يعز المسلمين، وأن يسعدنا، وأن يقر أعيننا بنصر الإسلام والمسلمين. كل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وعيد أضحى مبارك علينا وعليكم وعلى أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.